إرداد الوطن. سورانيك فيديو نقول الناصرية خذ زلم. السلام عليكم تمام. اليوم نصحح مع سيد الرئيس. ناصرية خذ زلم. حد نيم. ناصرية ولد الملحة. ولد الملحة الناصرية. الحلبوسي يوجه رسالة تضامن لمحتجي ذي قار عبر حميد. الناصرية ولادة الرجال وستصحح مسار العملية السياسية. وجه رئيس البرلمان العراقي محمد الحلبوسي رسالة إلى المتظاهرين السلميين في ذي قار داعيا إياهم إلى الثبات على التعبير السلمي وفرز المندسين والمخربين حتى تحقيق المطالب المشروعة. رسالة الحلبوسي جاءت خلال استقباله المتظاهر حميد المعروف شعبيا في الناصرية، مؤكدا أن ذي قار مدينة الرجال وهي قادرة على قيادة التغيير الإيجابي وتصحيح المسار السياسي. دولة الشرطة، تحياتنا للحواس الأمنية، دولة الشرطة يحموني. يا شباب هاي الفيديو وصلوا لحلبوسي كفو وصلوا البرلمان والتريق ما ينفتح. أنا حميد طاعتهم. اي من سماك حميد؟ أنا تميت. أنت سميت نفسك؟ تميت حميد طاعتهم. هالبعدات وتالبلية طقوا كلها تليد وإحنا حصل علينا التلديد. يا حلبوسي تنتوين ما تنجر عينا تليد. دعت من الصبح والناس نايمة. بداروا بالله سيدي ما يصير. داروا بالله. الله. دعت من الصبح والناس نايمة. داروا بالله. ودت روحي صباح الخير، عرفت روحي. هاي ما فهمتها هاي الجزء. روحي. ايه. صباح الخير. ايه. عرفت روحي. صح غير انت روحي. تعال من ادوس صباح الخير والناس نايمة. كلها هي طايمة. الله يقولون الله. يقول الله. والله ليش ما يقولون الله؟ ايش تأمرني حميد؟ ايش تأمرني انا حاضر. اريد تنعد شبابنا من الموت، تعم الامن والامان على الشعب العراقي. ان شاء الله هاي معنا. لان شباب جاي والافكار جاي تموت الدم بارد. ايوه. بس انت تساعد اخوان المظاهرين. ونعم منه ما تحصل تابع. اذا جيت من اجل الناصريه اجي عليكم. بيتكم وين بالناصريه؟ بيتني بالمنصوريه. بالمنصوريه؟ اجيك بالمنصوريه. تعالنا على حد بيتنا. ايه اجيك على انت على ان شاء الله. بس حمايه تكون وياه. حمايه شرطه ولا شغل؟ مو بيتنا تعيرون حاشتكون. اجيب حمايه شرطه ولا شغل؟ حمايه انا طلعت حمايه. والنعم والنعم. خلينا نصورانيك فيديو نقول الناصرية خذ زلم. السلام عليكم شباب. اليوم نصحح مع سيد الرئيس. ناصرية خذ زلم. حد نيم. ناصرية ولد الملحة. ولد الملحة الناصرية. نتعلم منها سيد الرئيس على راسي. يسلم راسك. سلام للناصرية واهل الناصرية. سلام للناصرية وسلام للمظاهرين. سلام على الناصرية والمتظاهرين. على هذا ما تعطي. أكد رئيس ائتلاف دولة القانون